السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناتنا. النهاردة نلعب لعبة جي تي ايه. هنعمل حاجة مختلفة، مش هنعمل مهمات، هنحول شخصيات جي تي ايه لحيوانات. أنا حددت دلوقتي على الخريطة اهو، هقرب لكم على الخريطة أكتر. حددت على الخريطة المكان، بتاخد من هناك العشبة بتحولك لحيوان مختلف. كل عشبة بتحولك لحيوان مختلف. بتبدأ تلعب بيه بدل الشخصية اللي انت نازل بيها. بس نبدأ اهو. أنا جبت الطيارة من المطار طبعا عادي ورايح بيها. هو تقريبا المكان جنب المطار يعني. انت ممكن تروح بالعربية عادي، مش لازم طيارة. بس انا بعملها بس عشان اختصار الوقت، عشان وقت الحلقة. يا رب الفيديو يعجبكم. لو الفيديو عجبك متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. اهي هي العشبة، بتدوس على الزرار عادي بتاكلها. ده السيف. بس بس كده تبدأ تتحول. اهو اتحولت الكلب زي ما انتم شايفين، بيجري من الاكس. اهو جايبه لكم من كل الاتجاهات. كلب شكله معفن حتى. بيجري من الاكس وبيهاجم من الار2. عايزين طبعا نطلع من الناس طبعا عشان نهاجمهم من بره. ماشي بالكلب صعب اوي. الناس هناك اهي، نبدأ نهجم عليهم. بس عشان لو حد مش مصدق، وقفت تاني مرة اهي وبحدد لك مع الكلب شكل الكلب اهو. وكلب شكله وحش شوية بس مش مشكلة. بس هبدأ بقى نهاجم بالار2. بس اقفش. يا غالي طبعا بعد كده لما تشوف كلب في الشارع خلي بالك عشان ممكن يطلع بني ادم. مش هسيبك، انا مش هسيبك. خد يا بس جيت في ملعب. الكلب بيريح. بس جبتك على الرمل. لا كده غرقنا. بص بس قتلته. الحاجة كلب أصعب بكتير. خد يا بت. استنوا طبعا كل يوم فيديو جديد وهجيب لكم شخصية كلب جديد، كلب حيوان جديد، غزال، سمكة. تفتكروا اعرف اعدي الناحية التانية من المية ولا يغرق؟ الكلاب بتاعهم مت. طلع ما بيعومش. بس وبكده يبقى خلص فيديو النهارده. نشوف ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. يا رب يكون الفيديو عجبكم.